يقدم لكم هذا البرنامج برعاية كان بيبي. لكل طفل كان بيبي. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم، باش نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أومو. أومو، عيشها كما تحب. مع جيزي ليجند استفيدوا من 100 جيجا انترنت واستمتعوا بسهراتكم الرمضانية. D'accord. Non, merci. Non, merci. Vous êtes très belle. Merci. Pas de souci. مرحبا بك. Merci, الله يسلمك. سي الهادي. Allez, Salim, كي راكي؟ لاباس؟ الحمد لله. Ça va؟ Très bien. C'est bien arrivé؟ Très bien, merci. الحمد لله، تعرفي صلاحك. ها؟ Ah, voilà, monsieur Aziz. Oh. Bonsoir, monsieur Aziz. Merci اللي جيتي. الله يسلمك. انا راني جبت لكم le dossier وان شاء الله ما يصرا حتى problème. ايه. انا حابه برك توعدوني باللي تبعدوا عليه. كيف يبان لك ناس ملاح؟ Ah oui, il est très gentil. انا نقول لك. حمار، ها، وماشي حمار صغير ولا هكذا، حمار كبير. كيف انتيا، ها، intelligente، تلاقيتي بواحد كيما هذا؟ بالك انت سي عزيز ما تعرفوش مليح، mais هو c'est بزاف محترم و c'est quelqu'un de bien. En plus انا مع بعضنا بزاف. شوف عبد الهادي. تفضل. فكرني، جيب له الرقم تاعها وبعثها لي عندي الشركة اللي تخدم معايا. ما يكون الله خاطرك. واش قلتي؟ Merci beaucoup سي عزيز، واللي تشوفوه انا je suis prête ان شاء الله. شكون؟ انا بولا. انا في وقت رقد صاحبي. شوية. ما فطرنا صاحبي، فطرنا صاحبي، عندنا موعد ولا نعيط لك في التليفون ماكش ترد، ولا ماكش ترد عليا في التليفون صاحبي. المهم فرات صاحبي، fourgonnette واجدة. ايه بشوية عليا، شك تهضرت تاعش fourgonnette؟ ودي فطرنا، ماناش في وقت رقاد، مالك صاحبي؟ فطرنا، ماشي تفاهمنا باللي اليوم نطيحوا للسكنه نتاع الحولي. fourgonnette علاه؟ كيفاش علاش؟ fourgonnette باش نرفدو بها هذا الدراهم اللي هضرنا عليهم. مالك سير نطيحوا للدار اليوم؟ اليوم l'occasion صاحبي، الشعب كاع راه في الحركة، الحكومة لاهية، اليوم نجمو نضربو ضربتنا. والدار زعما ساهله نصدموا لها؟ والله لا خسر عليك، نسيت بلي راك مع بوعلام chirurgien تاع les serrures يا صاحبي، نسيت ولا بطلنا؟ الباب اللي ما ينحلش نحله، واليوم l'occasion. صحيح. لا لا ما تجينيش هنا وما تجينيش الحال، نضل نهضر معاك. رد على التليفون ما نجيكش هنا. صح صح صاير. نعيطك في التليفون ما ترد، c'est normal تجي، كي ترد عليا ما تجيش. برح برح، طلع طلع فوق وهدر بالفوق. طير الله يسلمك. نتقهوى بالخف ونجي. ما تطولهاش، جاكي. اش لقيت روحك الحاج؟ صباح الخير الحاج. صباح الخير. يسلمك. الله يخليك. عيط لي نستناك، ما عندي والو اليوم، نقرا لك. السلام عليكم الحاج. علاش لقيت روحك الحاج؟ عندي القهوة لداخل. عيسى شكون هذا؟ هذا واحد صاحبي بوعلام. ما عرفتهش وين، ما شفتهش معك قبل. هذا صاحبي كان معايا في الضيق، عندها عامين ملي خرج. تلاقيته par hasard في ال centre-ville، جا قال لي كاش ما تحتاج ولا هذا ماك. خلاص اصحابك les artistes، ها؟ وليت صح في البونديه؟ لا الحاج بوعلام ماشي bandit. دخل الحبس accident. انا الحاج انا وين كنت؟ في الحج، اللي خارج من الجامعة تاع اوكسفورد، انا تاني جاي من الحبس. ماشي كيف كيف يا عيسى. ما تقوليش هو ثاني ولد فاميليا ومربي ها؟ هي تشوف في كمارتها كيفاش عامل. على كانت الحاج راك تهضر على هذا كيما هاك، انا تاني كاين واحد اخرين راهم يهضروا عليا، يقول لي bandit وخارج من الحبس. انا ما كاش بلاصة كنت مريح فيها، حاسب لامان تاع الصح كيما في الحبس. لقيت رجال الداخل وقفوا معايا اكثر من اللي قراب عليا هنايا. كاش ما تحتاج حاجة؟ انا جيت نشوفك انت كاش ما بغيت. تحب الصح، حبيت نعرف حكاية الفاليزه اللي لقيتها امك في بيتك. الفاليزه نتاع هاد ال bandit خونها، ها، وكان داسها عندك. والله والو الحاج، غيرك ظالمه باطل، والله الا خاطئ. باش نحلف لكم باش تامنوني، اقسم بالله هاد الفاليزه ما تحتها واحد. حتى واحد. هاد الفاليزه هادي حبيت تقول لي مورا الحراك كثروا فاليزات عمرين دراهم والناس ارفد ارفد. عيسى واش راك تشوف فيا؟ قديم ما نفهمش ولا بوجادي؟ حاشا الحاج ما قلتش كيما هاك انا. امك عندها الحق، قالت لي راهو يدور في دوره ماهيش مليحة، تعيا تجيبها في جنابك. راني رايح والرقبة عيسى مثل الجايح، شفا مليح. مالكي شا كاين؟ شا خاصك؟ دخلي تهضري، دخلي دخلي. شو ولا هذا؟ انا معاك. شا كاين؟ شو ولا هذا؟ جاي دابزيني حدا ما هبلتي ولا مالكي؟ شا دخلني انا؟ شا دخلني؟ كي تشوفي بلي راهم مسنين عليه باسمي انا؟ شو دخلك؟ مشي انت اللي validé ته؟ ما فهمت والو منك على بالكي، كيما درت معاك ما سلكتش، راني نحطو، راني ضد الحرية، ما نحطوش ما راش عاجبك، راكي حاسبه بلي غير احنا رانا نخدموا على عزيز طوكار، ما يمنعناش باش احنا نكتبوا، هيا قولي. انا نقول لك شي يمنع، ها ولا يمنع. راك تشوفي هذا؟ عباك هذا شاه، هذا رش الملح في العينين. C'est une stratégie داروها باه يزينوا صورته قدام الشعب وباه يدوروا الراي العام، هذه تلفت لك؟ نسيتي بلي حتى هو عنده الحق باش يدافع على حقه. ياك شي الحاجة اللي تضمن بلي رانا غالطين وعلى الصح، هيا قولي هضري. احنا غالطين؟ نقول لك حاجة، نغلط في كاع الناس، غير داك البنادم عمري ولا نغلط فيه، ولو كان تعوجيني l'occasion نهضر عليه ما اكثر وما نخاف من حتى واحد. صح معليش بغيت نسقسيك، مين ما دار والو راه صافي، علاه راه هارب؟ جواني راهم يسمعوا معليش، روحي نديروا كيما الناس نتحضروا ونحكيوا على هذا المقال، لا عجبك ولا ما عجبكش، هيا روحي دخلي دخلي. صح معليش قول لي، شافيه يعجب هذا المقال؟ شا معناتها؟ شا كاين؟ شا كاين؟ كاين زوج صوالح، يا ما راك فاهم والو يا راك لاعبها ما فاهم والو. نتوما ما تحشموش، والله ما تحشموا، كاع اللي صرام تحت خوك زيدينا انتيا تاني. ايش هاد الهضرة؟ هيا روحي لينا تشوفي، روحي لداركم، اسكت انت ادخل. واش هاد الهضرة؟ الجواري راهم يسمعوا. ادخل، روحي الله لا يردك، كاع اللي جاب تحت لسانه هاد الفاميليا راهم متحاميين فينا. صاي ما صاي، دوك نجي دوك نجي. صاي كبغيتي هكا الجواري كاع يسمعوا؟ على هكا تسوي لعنه. ضابط هاشمي، الخطة اللي رسمتيها راهي تمشي ثقيلة بزاف، وكل نهار يفوت يفيد عزيز طوغار. على بالي حضارات بلي الوقت راهو يفوت وعزيز طوغار راهو برا، بصح كونك هاني راني مع l'affaire. وكيما فهمتك عيسى زياني لازم يدير فيك confiance totale، قد ما يريح لك يتقرب منك اكثر، وقد ما يتقرب منك هو احنا نقدروا نتقربوا لعزيز اكثر. كيما فهمتك حضارات راهو بدا يدير فيا confiance، بشوية بشوية راني نجبد في المعلومات. راكي متاكدة باللي ما انتبهش للضابط مهدي؟ كاش ما عندك شك ندير معاك واحد جديد. لا لا كلك هاني، كونك هاني حضارات، ما راهو فايق بحتى حاجة، ما عندك لا ما ت remplacer يه. نتهنى نهار نلقاو عزيز طوغار. هيا طلي وحركي روحك شوية. ان شاء الله حضارات، اني فهمتك. على خير. وين مهدي؟ وين راح بوعلم كي خرج من عند عيسى؟ في القهوة تاع السوق؟ هيا مليح، OK صحة، بقى تتبع فيها، كاش ما كان جديد عيط لي. صحة تهلا في روحك. Je te rappelle, نهار كملنا les examens. Magnifique. هذوك الايامات ما يعاودوش يبداو. Là, on a décidé de partir à Disney, c'était super. لا لا وعقلتي كي صب الثلج وهذا باقي زعما راقد هو خايف من البرد c'est tout. Mais non, il a cartonné, hein. خباش. C'était vraiment le beau vieux temps. Tu devrais y revenir d'ailleurs. لا ما قدش خلي بويا وحده خلاص. باغي نسقسيك حمبوك، من نيتك باغي تشدي équipe تاع foot؟ واه بويا شرا l'équipe اللي يلعب فيها ياسين. واه راهم يطلعوا لي les vidéos نتاعه، الله يبارك. اسمح لي بصح بلادنا ماشي نتاع بولا، وبوك غادي يبدل رايه. علاه؟ انا كان جيت كيفاه والله ما نحط دراهمي على équipe باش مع التالي يعايروني. ماشي كيف كيف، parce que البوله تاع رجال وانت طري، انت لقيت كلشي ساهل. البوله تبغي واحد دركاز عنده objectif في حياته، اليوم خاسر غادي يدير كلشي باش يربح، اليوم يصفروا عليك تخدم باش تنجح ويصفقوا عليك، باش ت marquer but يليق طيح تنجرح يعايروك يسبوك، mais après تدي la médaille d'or وت classer الاول، باش تكون الاول تقدر لهاش انت. على بها حنا نبغوا البوله. شفت سكتك هكا ما تزيدش تضرب صحاب البوله. كان غير جيت تعرف تلعب كيما تعرف تهضر. غير يزعق وغير يزعق معاك، راك غير تزعق معاهم. لا لا ماشي نزعق. Dima, je m'excuse. À la prochaine, d'accord? عجبتني فيه. مالك مجنب؟ تما عجبتك من سكتاه هو يهضر وكي تجي تعرف تلعب ومن بعد يجي رايح تسلمي عليه normal عادي. ما فهمتش انا، ماشي normal انت على بالك. Normal, c'est un ami. عباك انا ملي كنت صغير حكيت لك على روحي، كاينه حاجة ما حكيتها لكش. انا ملي كنت صغير ما كنتش نبغي على صوالحي، كنت نغير على صوالحي. يعني ملي كنت صغير كنت تغير على les jouets تاعك. شغل دخلنا في تبهليل دروك على بالي. وغادي نعيا معاك. حنا هنا في الجزائر على بالي غتقولي لي منها وتعاوديها لي toujours ديزني تاعك و les champs كاع، مازال ما رحتش انايا. شوية ان شاء الله من ننجح. الا كي باغي نروحو في رحبه انايا، انت ماكش حاستها انني حاسها وغادي نقولها وبغيت تزعفي باغي. شنو باغي تقول؟ انني نغير عليك. مازالك مقلق من الحاج؟ عباك مسكين هو تقلق كي عاود شاف صاحبك هذاك جا، عند بالو عاودوا بداو المشاكل من تا جديد، راهو خايف عليك برك. مانيش زعفان عليه، شوف ماهوش باغيين يفهموا، ماهوش باغيين يفهموا بلي انا قلبي راه باغي يطرطق. ما كاش ليلة رقدت فيها هاني، انا كي راني ندخل نشوف امها هكا محيره نزيد ننغم، ما رانيش عارف شنو ندير باش نرضيها. سعفها برك واسمع كلامها، قلبها راهو عليك. هاد السيد بيني وبينه حساب كبير، حكاية تاع موت، مراد صاحبي مات. أبا كون مراد راه حي وانا اللي مت، والله ما يراضي تيجيب لي حقي. بصح انت على بالك وين راه؟ راك ضامن بلي راح تلقاه. وراني حاسب بلي نلقاه، كون غير فاميلتي يخلوني نعرف بلي نلقاه. بصح كي ندير؟ كي ندخل ونلقى ما كيما هكا نهبل. عباك انا ما كتغي تمرض قول يا ربي تجي فيا وما تجيش في مهمتي. والله ما على بالي اش غادي ندير. هي هنيها وخلي la police تخدم خدمتها، راهم يتبعوا فيه، sûr راح يلقاوه، ما عنده وين راح يروح. عزيز ما كاش واحد يعرفها كيما نعرفها انا. عزيز ديب، عزيز ما ينحكمش بالقانون تاع الدولة، ينحكم بالقانون تاع الغابة. ان شاء الله يا ربي يطيح فيا انا قبل ما يطيح في الدين الدولة. مانيش قادر نقلعها من راسي. لك لي حياتي، وسخ لي عائلتي، ضيع لي 5 سنين من حياتي برك في الباطل. زيد كواني باش كل ما نشوفها نتفكرها. بغا يزيد يقهرني. المرة اللي كنت خاطبها تزوج بها سكارة. انا ماني خايف من والو والله، خايف غير تصرا حاجة لفاميلتي ولا بسبتي. ان شاء الله ما يكون غير الخير. ان شاء الله. مالك؟ شكاين؟ شكاين؟ كاين حاجة في الدار؟ لا. مالك؟ خالتي الزهرة قزتني. من الغيرة شي يجي واحد باش يغير على وحده شي يلقى يكون. خاصك انت تقولها. شوفي انا ما بيش كيفاش، وقت قصير طويل، بزاف ماشي بزاف، انا مليح ولا ماشي مليح ولا راني غلط، المهم الحاجة اللي نحس بها راني نبغيك. تبغي نعاودها لك؟ نعاودها لك. قلت لك انا راني نبغيك. ما كنتش باغي نطيح في هذا ال sentiment، ما كنتش باغي نطيح في هذا الاحساس، mais الله غالب، ما كون جات بيدي ما نديرهاش. وما كان لا تزعفي، ما كان لا normal عادي، نقعدوا كيما بكري، انت عندكم équipe تقعدي كيما هذا ami تاعي، تبغي les amis انتيا بزاف. Normal عادي c'est bon. بالك كيما قلت لك تقلقت، نروح لدارنا خير ما parce que وجهك تبدل، نروح خلي. ما تتقلقش. انا تاني. شنو ولا انت؟ انا تاني نبغيك. تما انت هادي كان تاني عندك الداخل، وانا خرج كاع الهضرة، كاع اللي قريتها، كاع الفيلمات اللي تفرجتهم، كاع les scènes romantiques، كاع les chansons تفكرتهم باش نقول لك هاد الكلمة. تما انت قعدتي قلبي بغى يخرج تقوليها لي دروك. عاودي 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 نخلص عليك حاجة. ما خصنيش انا نزيد نقولها لك، اني باغي نعاود نسمعها من عندك. بعد نرسلها لك في message صاي، انا parce que تخرج لي خاطر نحشم. شو راني نقول لك؟ هذا les amis والنونوخسات ما كاش كيفاش. سمعتيني؟ بديت. انا نبغي نحكم، نبغي نضرب بونيات. راك تزعق. نحكم معاك ما تخافيش. أني غلطة أنايا؟ أني غلطة في l'article؟ حسن عاقل، سملاها حسن. حتى أنا عاقلة، لا أنا واعرة، أنا مانيش عاقلة. ماشي قلت لي الدنيا مواقف؟ تحطك في مواقف يا تكون في حال يا تكون جايح. معليش، مالك أنا تاني كنت غلط. كيفاش غلط؟ باغي تبلوني ولا شاه؟ لا حسن هو اللي كتب l'article. ماشي هو، بصح ما قالش لا ما تبارطاجوش. Les articles اللي كتبهم حسن على الحراقه ملاح ولا ماشي ملاح؟ راه يعاون بهم الناس ولا لا؟ واه ملاح. انت راكي تشوفي في هاد ال journal باللي journal تاع كذب، تاع منافقين وما يقولوش الصح ويضلوا الراي العام، يا كيما هاك. هو راه يشوف فيه باللي c'est juste un espace اللي يقدر يكتب فيه ويعاون به ناس. تسمى راه شايفها un espace de liberté في هاد المنظومة هادي كاع تاع تبان لك هي فاسدة، هو راه لداخل، تسمى راه في ال premier rang وراه يسيي يبدل من الداخل، شغل كيما المثقف العضوي. شكون كتبها هادي؟ نسيت. كرامشي حكيت لك عليه، قلت لك اللي هو اللي كتب على l'intellectuel organique. تسمى بالك راه يسيي يبدل من الداخل. ما غادي يبدل والو، راه يخمم غير على شهريته. حقا يخاف على الشهرية نتاعه، غير هو يخدم على امه. مش راكي باغية، راكي باغية على les principes تاعك تيا والثورة، يكتلها الفقر ويدير ثورة معاك. الثورات كاع يحبسوا على جال الناس اللي تخاف على شهريتها. اوه شوف سيدي، وليتي تهضر لي شغل كارل ماركس زعما انتيا. هاد الكتوبه وريتهم لك وندمت، قلعيهم من راسك. سقسي احلام تقول لك شتخمم هي. ما فاهمه فيها حتى حاجة انا، ما نعرفني هذا غرامشي ني ولد عمو. انا اللي على بالي الحاجة اللي ما نقدر لهاش وما نفهمهاش ما نقرب لهاش. امي الله يرحمها كان دائما تقول لي احفظي حرف الميم، ما شفتي ما سمعتي. وانا يدرك دائما نحاول دائما ندير الخير، اذا ما قدرتش وما ما نديرش الشر. انتي كي حسن لو غير ما سقسيتكش. Ce qui m'effraie, ce n'est pas l'oppression des mauvais, c'est l'indifférence des bons. مارتن لوثر كينغ. oui خايفي صحيح، تعرف مارتن لوثر كينغ. صحيح صحيح، تقلقيش روحك. ما نبغيكش تكوني extrémiste، حتى واحد ما عنده la vérité absolue، كل واحد كيفاش يشوف. انا بغيك تكون كفحله وموجده لروحك اي choc، هادشي يقدر ضربه تجيك ما عند واحد اللي قريب منك بزاف واللي عزيز عليك، donc لازم تكوني دائما واجدة. وانا بغيت دموعك يشوفهم حتى واحد، ما تبيني نقطة ضعفك حتى واحد، sinon يزيدوا يلحقوا عليك. لا ما شافني حتى واحد، غير حسيت روحي مقنوطه جيت لعندك. كل ما تقدك تجي عندي، تما راني حال بيرو تاع شكايات هنايا. ليش تجي عندي اختي الوقت اللي بغيت. اسمح لي خويا، تراك لي يفهمك وانا زدت عليك. لا روحي الوقت اللي تبغي. سهيلة انا راني هنا، ارواحي وقت ما تحبي عندي، انا نحلك بيرو تاع شكاوات وشكي قد ما تحبي. انت غير حافظي الميم بزاف عليك. عيسى تجي تفطر معنا اليوم ياك؟ حاجة فاطمة راه عاد زعفانه، خليها تتكلم ونجي. عم بوك وما تعرفها كي دايرة، غير روح. معليش والله خليها. خلي شوية وقت ونجي، تعرفيها كي داير. صح معليش. ما تزيدش تبكي لي اختي صح؟ واه صاي. السلام عليكم. سلام. تتفاهمي مليح مع عيسى؟ عيسى يتفاهم معنا كاع، هو اللي رباني، هو اللي علمني بزاف صوالح. علم لك تاني تخشن الراس. عيسى قلبه كبير ويبغي الخير لكاع الناس. ما وجدي راهم قانطين هاد الايامات. عادي يخافوا عليه كما يخافوا عليكم كامل. وعلى بالي بصح بزاف عليا، راه مدرار برك ما راهش يهدر. هذاك بوعلام صاحبو دخل تاني في الحكايات مع عزيز توغار. والله ما على بالي، انا اللي على بالي راني مع خويا ظالم ولا مظلوم. على بالك اليوم l'anniversaire تاعه مسكين. لا والله ما كان على بالي، خاص نديروا له حاجة. ما بغاتش ما قلت لها نديروا له حاجة نفرحوه، ما بغاتش، قالت لي كنتي كي خوك. لا معليش زيدي insister معاها، شوفي بالك مع الحاجة هضر معاها. ما نعرفها ما غاديش تبدل رايها. تسمى مسكين هذا ونخرج من الحبس واول عيد ميلاد تاعو يعقبو هكا بلا حفلة بلا والو. اودي هو بروحه ما راهش لاهي. الله يكون معاه. بغيتو تلعبوها مع عزيز؟ عزيز توغار ما يلعبوش بيه كيما هكذا. ها انا قلت لكم بلي انا غول. والله يا لمعة. الو الو، اي ما عزيز. اسمع، اليوم سناني نجي عندك في الليل. لا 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 ما تعيطليش، انا نعيط لك. ها سمعت؟ voilà في l'appartement. واه استناني في l'appartement ربع ساعة قبل ما نوصل نلغالك. هيا بقى على خير. وحدك مسعود. وش راك دير تما؟ ارواح عاوني. واه خف خف. ارواح. انا كنت الحل هذه. كما مع ارواح وريني كنت تعرف لها هذه؟ هاك déjà ما قدرت نحلها. ساعتك استعرف هاي. شوف غادي نحل ال capot. ها وانت شوف لي الزيت والماء و تاع ال liquide هذاك. OK؟ بصح وين تاع ال capot؟ وين؟ ها ما لقيتهاش والله ما لقيتهاش. اروح. شوف. صحة. هيا صحة كمان. تلقى حاجة اصبروا هذا. صايي؟ هيا غادي نقلعها. واش؟ لا غير بغيت نشوف لا تنوض. صح. هيا شوف خويا الزيت. شوف. كلشي مليح؟ هيا بلع. واه راني غادي. غتجي معايا؟ لا. كيف علاه؟ راك كاره منا؟ تعرف تسوق؟ واه. ما عندكش permis؟ معليش، روح وريني لا تعرف تسوق. شكي ديرت لي؟ مازال رد بالك دركا كان دركا شوية. هنا هنا زيد تمشى شوية. حي غادي نحل. صاي لا لا لا، صاي لحقنا، ما بقاش. شو كاين؟ سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا عصام، سنة حلوة يا حلوة، سنة حلوة يا عصام. وانت بخير خير. سمي عليه. الله يعطيك ما تتمنى ولدي، الله يبعد عليك البلا. عيسى يطول في عمرك صاحبي. آمين يا ربي. قبل ما تنسف لازم تمنى هكا حاجة حاب تصرى لك فيها. وسمعنا. شكون قالك بلي l'anniversaire تاعي اليوم؟ سهيلة، قلت هذيك هي l'occasion باش تعاودوا تتلموا وتتصالحوا مع داركم. سهيلة قالت لي بلي أحلام هي اللي شرات كلش، دراهم كاع ضيعتيهم. واش شريت؟ على زوج شمع وكاطو، دراهم تاع العاش فيهم البركة، وزيد مازال باقي للصرف. علاه؟ علاه؟ علاه درتي كاع هذا؟ باش نشوفك فرحان. انا هاد l'ambiance تاع دار واللمه اني متوحشتها من اللي ماتت ما الله يرحمها، مانيش حابة تصرى لكم. شوفي يا احلام، راني نهضر مع الحاجة فاطمة ونقولها تروحي تسكني معاهم في الدار. ما كاين وسع والله، مش باغيك تقعدي هنايا وحدك، تقعدي مع سهيلة والصباح تجي تحلي الحانوت، الحانوت ماشي بعيد على الدار. بصح انا راني مليحة هنا، ما عنده ما خصني. اي ما كتروش الهضرة، fais-moi plaisir، غدوه تروحي تسكني معاهم. بصح انت راك هنا، تسمى ما رانيش وحدي، واذا احتاجت حاجة راك حدايا. والله راني مهنية هنا، راني à l'aise. دبر راسك. ماشي حاجة كبيرة. صرفتي كاع دراهمك؟ مازال باقي الصرف. عيد ميلاد سعيد. ميرسي على كلش. بابا لا دروك؟ صح صح، راني جاي. راك خارج؟ نروح نشوف صاحبي بالخف ونجي. سلامة. صباح الخير. يا سيدي انتي فهمتيني، شرط اللي صرا مع المر ما يتعاودش، وراني بعث لك l'équipe تدعمك، واذا فيه شك باللي راح يكون فيه عنف تدخلوا مباشرة، ما نحب حتى cadavre في هذه القضية. مهدي، عيسى راهو خارج، راح يتلاقى مع بوعلام، تبعوه. صح. عيسى 4 دورو. انا جايب fourgon كاملة، جايب sachets شكاير بين عمر 4 دورو. هذا الطوكار تاعك قاعد l'appartement ما كاينش دراهم. العام يبان مخريفو، الريح في الشبك. Société مسميها ريم. ريم هاد الكواغط هادو عاودي انا في اللي يقولوا ما قريتش وبالفرنسيه. هاد الكواغط يسوي ملايين يا محينك. دراهم هادو دراهم كبار، خلط في كلش. Société de transport imaginaire، كان لا transport لا محزن. هاكا الريح في الشبك. سماوية les factures داروا في البلاد، داروا خويا داروا. دارها زمان في رمشة عين، في ديك اللحظة اتغلقت عليا، قلت له قلوبنا واحنا حيين، في يوم وليلة غابت النية، ياك العبرة بالخواتيم، حقي نديه منك يا دنيا. ثقت في ناس راهنت بعمري، في الاخر رماوني في النار، هالدنيا واحرة والوقت يوري، حتى الحمام اللي ربيته طار، والقريب اللي ضربني في داري خلصها غالية وتنصف الخضار. ضلوني الناس مهمة ماشي غرضي، طهروني حضروني ماشي بيدي. ضلوني الناس مهمة ماشي غرضي، غبنوني بدلوني ماشي بيدي. يزرع الغر والغدر يحصد عذابه، اللي دار الشر لطخ التاب، واللي صبر يتوسع بابه يعرف عدوه من أحبابه. باش تكون légende لازم تخلي بصمة، باش تخلي بصمة لازم تولي مشهور، باش تولي مشهور لازم يكون عندك بزاف انترنت، باش يكون عندك بزاف انترنت لازم يكون عندك عرض أسطوري. العرض الأسطوري هو جيزي Legend. ب 2500 دينار استفاد من 100 جيجا انترنت ومكالمات غير محدودة نحو جميع شبكات النقال والتابع في زوج. مع جيزي Legend انت هو الأسطورة. كي تكوني صغيرة كاع يحبوا يلعبوا معاك، بصح انتي حابة تلعبي غير بهاد le jouet، دوك تبدا المغامرة. وقيلة راهي حابة ترفدك، voilà لعبيها راقدة، روحي حاجة ما تحبسك، راكي قريب تلحقي. ماشي وقتها. مزية كاين كان بيبي، الحفاضات الوحيدة بتكنولوجيا Leak Lock، توفر حواجز أمامية وخلفية مانعة للتسرب لتضمن حماية إضافية ضد التسربات. هكذا راحتك مضمونة وعائلتك مهنية. لكل طفل كان بيبي. اليونان صنعوا أحسن ياغورت في العالم، أكثر من مجرد ياغورت، قوام كريمي وناعم ما كانش كما هو. اكتشفوا أويكوس الجديد، الوصفة اليونانية لدانون بنعومته الفريدة من نوعها، على طبقة من الفواكه اللذيذة للحظة متعة تستبنها وتشاركها. أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم. اكتشفوا الآن أويكوس الجديد بقطع اللوز، نعومة وحدها وبنة ما كاش كما هي. احنا les Algériens من صغرنا طموحين، بإرادتنا نبنوا مستقبلنا، نطيحوا نوقفوا شاننا دايما مرفوع. هكذا كبرنا، فرحتنا عمرها ما تنقص مهما واش صرا. احنا ديما نخموا للقدام بلا ما ننساو منين بدينا واللي تربينا عليه من صغرنا. حتى ولينا شاطرين وديما نفتخروا بشطارتنا، نجربوا نعاودوا حتى نتعلموا وما نكونوش des Algériens تاع الصح بلا لمتنا العزيزة. خلينا نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. أومو، عيشها كما تحب. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية كان بيبي. لكل طفل كان بيبي. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم، باش نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أومو. أومو، عيشها كما تحب. مع جيزي ليجند استفيدوا من 100 جيجا انترنت واستمتعوا بسهراتكم الرمضانية.